ريال مدريد قال لابراهيم دياز تعالى كده اقول لك كلمه يا عم ابراهيم. قال له في ايه يا حاج؟ ده احنا كنا مع بعض كويسين. قال له تعالى بس. شده من ودانه كده قال له انت كنت فين؟ انت ما انت الظاهر على الساحه ليه؟ انت ابن مين في البلد؟ قال له ابن مين؟ انا ابراهيم عبد القادر دياز ابن المنتخب المغربي ابن المغرب. بلعب في ريال مدريد اساسي. النهارده عملت لكم اللي محدش قدر يعمله في نجوم ريال مدريد. دقيقة واحدة كانت مش عاوز اقول لك فاصلة ان ريال مدريد يتهزم في ارض الاتحاد. اي نعم. دفاع ريال مدريد ودفاع مانشستر سيتي كان كل واحد شغال مع نفسه فردي، وعندهم الدنيا ضايعة بصراحة كلهم ورا. اهلا بكم متابعينا الكرام في كل مكان، عاملين ايه؟ رب تكونوا بخير حبايبنا واخواتنا اينما كنتم. والله حرفيا يا جماعة مش عاوز اقول لك لما رئيس ريال مدريد يهدي النجم الكبير ابراهيم دياز مش خسارة فيه. مش خسارة فيه لما يعرف ان عنده نجم وانشيلوتي حاطه على الدكة. مش نجم واحد، ده نجوم كتير بالمناسبه، شباب كتير نفسنا نشوفها في ريال مدريد متواجدين لما بينزلوا بيعملوا حاله في ريال مدريد. لكن ماسك لي في الناس اللي كلنا عارفينهم. وطبعا يعني 2-1 يعني خلاص، يعني مانشستر سيتي اكل الجو. جوارديولا حط ايده على راسه اول ما ابراهيم دياز نزل. عمل كده. خلي بالكم الراجل ده. وفعلا يا جماعه ابراهيم دياز في التلت الهجومي مع ريال مدريد في السبع تمن دقايق اللي نزلهم امبارح كان هو الافضليه لنجم المنتخب المغربي اللي احنا طالعين نتكلم عليه النهارده. بلينجهام حقق الجوده. فينيسيوس حقق المطلوب. رودريجو قال له تعالى بقى كفايه. انزل يا ابراهيم يا دياز بعد مطالبه من الجماهير. انما بصراحه مش عاوز اقول لك يعني رحيل ابراهيم دياز عن ريال مدريد. الراجل طبعا الله اعلم هو نفسه اللي يقدر يقرر بالتاكيد وكل حاجه. لكن احنا كجمهور لما اللي قاعد على الدكه نطالب ان ابراهيم دياز يمشي من ريال مدريد. اي سي ميلان مش عاوز اقول لك صحيفه الصحيفه الايطاليه كتبت على ابراهيم دياز هو اللي انقذ ريال مدريد من خساره امام مانشستر سيتي في مباراه الاتحاد. لما يكون فايز 2-1 والهدف اللي في الدقيقه 86 بعد اول لمسه هو اصلا صنع الكره تاني لفينيسيوس، وفينيسيوس شاطها ردت لابراهيم دياز. يعني الرياكشن بتاع ابراهيم دياز ان هو يكون عالي للدرجه دي فده لوحده كفايه. فده لوحده مؤثر يا عم انشيلوتي. فاعتقد بنسبه 100% الراجل ده لما اجي اقول لك بريز يهديه هديه جميله هديه ثمينه، فاعرف ان الراجل ده هينزل اساسي في الفتره الجايه. اعرف ان بيريز قال له تعالى ناخد صورة مع بعض. بعد المباراة كارل انشيلوتي نسب الفوز مش لنجوم ريال مدريد اللي كانت بتلعب طوال ال 80 دقيقة. لا. قال ابراهيم دياز حرفيا يعني مش عاوز اقول لك ياخد رجل المباراة في 7 8 دقايق، ياخد رجل المباراة بعيد عن اي حاجة. نجم المنتخب المغربي اللي فضل المنتخب المغربي على كتيبة لاروخ على المنتخب الاسباني بعد ما تحايلوا عليه الاتحاد الاسباني الاعلام الاسباني والماركا والايس الاسبانية. قالت ازاي مش قادرين تقنعوا ابراهيم دياز ان يمثل منتخب اسبانيا؟ كل يوم عن يوم يلاقي ابراهيم دياز بيحقق انجازات مع ريال مدريد بالشغل المطلوب والمواصفات العاليه دي والجوده العاليه دي. يقول لك انت ازاي ما قدرتوش تتعاقدوا مع اللاعب ده؟ فهنا المنتخب المغربي كسب ابراهيم دياز على قناعه ان ابراهيم دياز يمثل التيشيرت اللي ورايا ده يمثل المنتخب المغربي. فهنا المنتخب المغربي يكسب واحد زي ابراهيم دياز نجم في كام مباراة في تصفيات افريقيا اخذ هداف البطولة وهو مستريح. ما شاء الله. ان شاء الله يبعد عنه الاصابات زي ما قلنا امبارح. واشرف حكيمي ما شاء الله امبارح كان بيلعب مباراة تاريخية عالمية امام نادي بريست في الدوري بالمناسبة مهزوم من باريس سان جيرمان بخماسية عالمية. لكن اشرف حكيمي ان هو ممكن يقعده كام مباراة في الدوري عشان خاطر يلعب مباراة في دوري الابطال. فاعتقد بنسبه كبيره ماشي اجتهاد واضح لويس انريكي وكل حاجه. فاشرف حكيمي ان هو ينزل ويحقق موسوعه بالنسبه له امبارح يبقى اكتر واحد بيلعب في دوري الابطال بمجموع 56 مباراه عن رياض محرز في محيط شمال افريقيا بالتاكيد. فهنا طبعا النجم الكبير اشرف حكيمي سابق رياض محرز. فما شاء الله اشرف حكيمي ثابت وجوده مع باريس سان جيرمان وعمل اسيست برضه روعه بالثلاثيه التاريخيه اللي كان باريس سان جيرمان فايز فيها. عشان كده ناصر الخليفي نفس القصه مش عاوز يفرط في اشرف حكيمي. عشان كده لويس انريكي مش عاوز يفرط في اشرف حكيمي. لسه مجدد له من كام يوم لغايه 2029 ده ناصر الخليفي ومجدد للويس انريكي ومجدد لكام لاعب في باريس سان جيرمان. فهنا يعني اشرف حكيمي ما شاء الله كل يوم على يوم مع باريس بيعلى ويتفوق. ولو هاجي اقول لك برضو بعد كده ان انا كان نفسي اشوف اشرف حكيمي
في دوري انجليزي، في دوري ايطالي، في دوري الماني، في الدوريات الكبرى دي برضه. ما يمنعش، هو ثابت نفسه مع باريس وخد بطولات مع باريس وعمل مع باريس حلو، لكن انتقل بقى. لكن الراجل حابب اوضاع باريس بالتاكيد، وناصر الخليفي بالتاكيد مش عاوز يسيب نادي باريس سان جيرمان. فتحياتنا لاشرف حكيمي، لان عنده مباراه قويه مع المنتخب المغربي في شهر 3 بالتاكيد، مع النيجر وتنزانيا ان شاء الله. ونرجع لابراهيم دياز، القصه الشهيره اللي كان عملت حاله في اوروبا امبارح. وبصراحه يعني انا وجهه نظري اكيد ابراهيم دياز وانشيلوتي هيكونوا متفقين في الايام الجايه، ومش هيقعدوا دكه بل هيلعبوا اساسي. لان في ناس كتير كانت تيجي تقول لك ايه، يا عم ابراهيم دياز يلعب دكه، يقعد دكه يلعب حلو، يقعد دكه يلعب حلو، ينزل اساسي ما يلعبش حلو. مفيش حاجه اسمها كده بصراحه. اللي احنا شفناه بينزل اساسي ما شاء الله، بيأدي وعلى اكمل وجه. بينزل برضه لما يكون احتياطي، لما يكون في حته العنصريه دي، فاعرف ان ابراهيم دياز بيأدي. يعني مش عاوزين اقول لك ايه، ان يعني جت على على دماغ ابراهيم دياز ان الراجل بيلعب في ريال مدريد عشان مثل المغرب، فهنا بيقعدوه. الله اعلم. لكن لما شفنا برضه ضغط لامين يامال من برشلونه او من اسبانيا على لامين يامال، مرضيش يمثل المغرب ومثل اسبانيا على حساب طبعا بالتاكيد المنتخب المغربي، ومثل اسبانيا علشان يلعب في برشلونه. فممكن تكون دي فيها السنس، بس مش عاوزين نعمل نظريه المؤامره، واكيد كلكم فاهمين الاجواء دي. فتحياتنا النجم الكبير ابراهيم دياز نجم المنتخب المغربي، بالتوفيق ان شاء الله في مباراه في سانتا برنابيو ان شاء الله يوم الاربع القادم. ويا ريت قبل ما نختم الفيديو ما تنساش تنزل دعمنا واللايك والاشتراك عشان يوصلك كل جديد. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.